إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا سوء وشر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت فباركت ربنا وتعاليت لا ملجا منك إلا إليك نستغفرك اللهم ونتوب إليك نستغفرك اللهم ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار يا عزيز يا غفار اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر وقنعنا اللهم بما رزقتنا وبارك لنا فيما أعطيتنا اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبطاعتك عن معصيتك اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم استر علينا عيوبنا اللهم استر عوراتنا اللهم آمن روعاتنا اللهم آمن روعاتنا اللهم لا تفضحنا يوم العرض عليك اللهم لا تفضحنا يوم تبلى السرائر برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم
واسترنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم العرض عليك واسترنا يوم العرض عليك يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وكريم تحب الكرم فتجاوز عنا. وغفار تحب المغفرة فاغفر لنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اغفر لنا ذنوبنا يا الله. تجاوز عن سيئاتنا يا الله. تجاوز عن تقصيرنا يا الله. ارحم ضعفنا يا الله. ارحم ضعفنا يا الله. اجبر كسرنا يا الله. اجبر كسرنا يا الله. اللهم اكتب لنا شهر رمضان بغفرانك والعتق من نيرانك. اللهم اكتب لنا شهر رمضان بغفرانك والعتق من نيرانك. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اجعلنا من العتقاء من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وزوجاتنا وذرياتنا والمسلمين أجمعين من النار. يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان. أمن علينا بتوبتك ورحمتك. أمن علينا بتوبتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك وغفرانك ورضوانك. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل ضيق مخرجا. اللهم اجبر كسرنا على فراق شهرنا. اللهم اجبر كسرنا على فراق شهرنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تخرجنا من هذا الشهر المبارك إلا وقد غفرت ذنوبنا. إلا وقد غفرت ذنوبنا وأصلحت حالنا. وأصلحت حالنا. اللهم أطع أمرنا في طاعتك. اللهم أطع أمرنا في طاعتك. ومتعنا بالصحة والسلامة والعافية يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. وهب المسيئين منا للمحسنين. اللهم لا تدع لنا في ليلتنا هذه ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضالا إلا هديته ولا غائبا إلا رددته ولا مظلوما إلا أطلقت سراحا ولا مسجونا مظلوما إلا أطلقت سراحا ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم كل من أوصانا واستوصانا بالدعاء. اللهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، اللهم إنك تعلمهم وتعلم أسماءهم. اللهم يا رب اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم اصلح احياءهم يا رب العالمين. اللهم لم كل من حضرنا على في هذه الليله المباركه، اللهم يا اكرم الاكرمين يا رب العالمين، عشر خطواتهم، اللهم عشر خطواتهم، اللهم يسر امورهم، اللهم اقض اغراضهم، اللهم بارك لهم فيما رزقتهم، اللهم اشف مريضهم، اللهم اشف مريضهم، اللهم اشف مريضهم، اللهم اصلح ذرياتهم، اللهم بارك لهم في اعمالهم، اللهم بارك لهم في اعمارهم، اللهم ارزقهم من حيث لا يحتسبون، اللهم ارزقهم من حيث لا يحتسبون، اللهم ارزقهم من حيث لا يحتسبون،